السلام عليكم، معاكم دكتور زياد مدرة. النهارده تاني فيديو من فيديوهات Clinical Cases Discussion. هنتكلم عن كيس Complex Composite Restoration عبارة عن MOD Cavity. فيها تريك مهمة جدا ازاي نقدر نستخدم السادل باند ونقدر نجيب بيها جود كونتاكت اريا، وهنتكلم في الكيس من اول الدايجنوزز لحد الفينيشنج والبولش. دي الري اوبراتيف اكس راي باين ان في هيوج كيريز ناحية الديستال almost close to the pulp، وميزلي برضو في كيريز. الصورة كلينيكال باين فيها ان الانامر از almost intact، مفيش فيه اي كافيتيشن. اول حاجة الدايجنوزز، هنبدأ نعمل الفيتاليتي تيستنج، نستخدم الكول تيستنج اللي هو الاندو ايس. هنشوف الريسبونس بتاع السنه، ساعتها ممكن نقارن الريسبونس بتاعت التوث فيها الكومبلين بتوث قبلها او بكونترالاترال. لازم الريسبونس بتاع البيشنت ما يعديش ال10 ثواني. هتاكد ان الكيس دي اتس ا هايبريميك او ريفرسبل بالبايتس كيس although ان انا عندي very deep decay close to the pulp. هنبص على الانتر بروكسيمال سبيس اللي هو السبيس ما بين كل سنه والتانيه، لان ده هنختار منه الويدج سايز والباند شكلها عامل ازاي وطولها عامل ازاي. هنبدا نشيل الكيريز. يوز ميكس ما بين الهاي سبيد واللو سبيد روز هيد بير. I prefer to use long shank burrs عشان بتديني accessibility و better vision to remove the caries from the outside to inside، عشان يبقى عندي peripheral zone 2 ملم from the outer enamel surface لحد الاميلودنتينال junction. احرك الميرور عشان اشوف different views بحيث ان انا اقدر انظف المارجنز بتاعتي واقدر اوبتين البريفرال سيل زون. هبدا استخدم اللو سبيد كاربايد بير عشان اشيل السوفت decay without coolant without any pressure. هنا فتحنا التو كافيتيز على بعض لان الحته السنترال دي كانت undermined. اضطرينا ان احنا نجوين التو كافيتيز على بعض عشان اقدر اعمل البريفرال سي زون بتاعتي في الحته اللي تحت السنترال جروف كمان، لان انا محتاج البريفرال سي زون بتاعتي تبقى 360 degrees all around الفاينل اوتلاين بتاع التوث. ان انا هعمل بيفلينج وفينيشنج للمارجنز بتاعتي، لازم اوصل الكافيتي بتاعتي لسيلف كلينسبل ارياز عشان الحته دي تبقى اكسسبل للفينيشنج والبولشنج. I use two burrs، بستخدم التي ار وبستخدم الكالا ليلي بير اللي هو شبه الكافيتي بريب اللي احنا هنعملها following دكتور ديفيد كلارك سكول. الديزاين ده ان الكومبوزيت بتاعي will be on the tooth not inside the tooth. بعد ما خلصنا الفاينل كافيتي ديزاين لازم اخد بالي من النيبرنج تيث. هنا الفيرست مولر كان فيه اولد كومبوزيت وفيه irregularity، لازم اجيب ديسك وانعم الحته دي كويس بحيث نعمل لها ري كونتورنج عشان الكومبوزيت doesn't follow الirregularity دي. اشيل السبليت ريتراكشن واشيل الويدجز، احط الشيت الجديده وهعمل اير ابريجن. اخترنا الماتريكس السادل باند 311 موديفيكيشن نمبر 1. انا هنا مش محتاج هيوج جينجيفال اكستنشن. في مشكله ان انا عندي اوبن كونتاكت. هوريكم تريك لذيذه جدا ازاي نقدر نتغلب على موضوع الاوبن كونتاكت مع الميتال باند. ان احنا نعمل بيرنيشنج للباند، نجيب تويزر وبيس اوف جوز نعمل سوفت بيرنيشنج للباند على النيبرنج تيث. هعمل تريك تانية اللي هي السبوت ويلدنج، ان انا احط فلو بالكومبوزيت عند البكل وعند الباليتل في السبيس اللي بين الباند والتوث، وبنفس الكوتن بلاير والتويزر هزق الباند وهخلي الاسيستنت تعمل لي كيورنج. كده انا ضمنت ان الباند هتفضل سكيورد في النيو بوزيشن. امسك الباند بالتويزر ونعمل البوش اند بول. بعد ما ببني البروكسيمال وول امسك الباند بالبروب عشان الباند تبقى ساندة على السنه اللي جنبها، تخلي الاسيستنت تعمل لي كيورنج. بستخدم التو انسترومنتس اللي انا بستخدمهم على طول اللي هم البول بيرنشر والبوند برش عشان اعمل ادابتيشن وابني البروكسيمال وول بتاعتي. بعد ما بحط الفلوبل وبحط عليه هيتد بيست كومبوزيت، هعمل ديستال سايد اوف ذا توث. نستخدم الفلوبل كومبوزيت، بعد كده نحط عليه هيتد بيست ونستخدم التو انسترومنتس تاني نعمل ادابتيشن للكومبوزيت بتاعي على الباند. وبكده انا ابقى حولت الكافيتي الام او دي سمبل كلاس 1 ريستوريشن. اقدر بعد كده ان انا اعمل لها ريستورنج باي ميثود، ببالك فيل فلوبل او بهيتد بيست كومبوزيت. وده الفاينل ريزلت بتاعنا بعد ما خلصنا الكومبوزيت ريستوريشن. هنا انا استخدمت بالك فيل فلوبل وحطيت عليه بيست كومبوزيت اوكلوزلي. عملنا شيبنج وفينيشنج للمارجنال ريدج بتاعنا باستخدام الديسكات والكاربايد بيرز. فاينل ريزلت على الاكس راي استخدام الويدج سايز المظبوط واستخدام الباند المظبوطه، طلع معانا نفس الشكل الكومبوزيت اللي احنا عايزينه. احنا follow the band without any irregularity. وبكده يبقى احنا النهارده خلصنا الفيديو بتاعنا. we shared two new tricks، spot welding والsoft burnishing للميتال باندز. مستني منكم الكومنتس على الفيديو ولو في اي افكار تانية. شكرا، اشوفكم المره الجايه. السلام عليكم.